نشوف. Okay، hi guys، كيفكم؟ طبعا هذا الجزء الثالث، بداية مبشرة متنا، يعني بداية مبشر بالخير طبعا يعني. Okay، حاليا شفتوا بالجزء الثاني متت، ويعني نسيت ال checkpoint لانه ما كنت متأكدة اذا اخذته ولا لا، عشان هيك اجيت هون رجعت عدت، بس مش من اول وجديد، يعني نصها. فهمتوا كيف؟ هنا في هذا يعني الراس بنط، هذا هو ال checkpoint اللي نسيت اخده لانه كنت بالزاوية. Okay خلصنا. Okay بسرعة. الله، هاي صعبة كثير كثير. بس قبل شوي بالجزء الأول، okay قصدي الجزء الثاني، كنا هون، هاي عديناها عشان في واحد كان بلهي فيهم، يعني مش بلهي فيهم، كان قديمي عشان هيك. فالمهم بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، كان جد أظن نسيت انهم بنطوا. الجزء الثاني وصلنا عند نصها، بس تتذكروا اني متت. Okay بعمري ما ختمت. Okay غدرة، لا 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 لا. Okay okay الله، لا okay حاليا فهمت. الله، لا ما شاء الله، انا مش فهمت، انا وقعت يعني. Okay هون ما بننط على هاي، بنيجي هون بسرعة بنروح هناك. لا هو ما بنروح هناك، هو وين؟ والله انا ما بعرف يعني، بس شكله مش هنعدي. Okay انا مش شايفه وين. اتوقع بظن. Okay رأيي خليه يسكر. Okay برجع اعيد لانه يمكن تكون تحت. Sorry يعني 50 مرة حكيت okay والله يعني، وكمان هلا حكيت okay، وهلا شفتوا؟ عارفة اني حكيت كتير، فخلينا ناخذ استراحة لانه تمي صار يوجعني. Okay رح اخلي هذا يساعدنا. لا ما شاء الله هو هاد شكله. Okay لا ولا يساعدنا ولا هو يعني ولا اشي، قصدي يعني. نهايتي اكسر my telephone، my telephone. Okay هيك خلينا نناديها. Okay هيك تفضل يا اخويا استريح. Okay حاليا اللي بسألني انت من وين بالضبط، لانك مرة بتحكي اردني ومرة بتحكي انك اردني ومرة يعني كل مرة اشي، مرة سعودي وهيك. على فكرة انا اصلا اردنية، بحكي 50 دولة يعني. بس على فكرة بدي احكي لكم شغلة، انه انا اسمي مش ريف، اسمي سما. كنت مسمي حالي ريف بس هيك. وجا على فكرة رح اغير اسمي، رح احكي يعني احط اسمي سوسو، هو سما يعني رح احطه سما. فالمهم خلينا ندخل على 8. فكرة أنا سحبت عليكم سحبة كثير كثير كبيرة، عشان هيك يعني عوضتكم بهذا 3 أجزاء، وهي الله أعلم إذا في أكثر. يعني لازم تحطوا لي like، حتى ال like وجهه نحاس، خلاص حطوا dislike لأنه يمكن وجهه يكون حلو، إذا متنا بيكون وجهه نحاس. لا تحطوش لا like ولا dislike، حطوا اشتراك ونشوف إذا حظ الاشتراك نحس. Okay لا لا اشتراك ولا like ولا dislike ولا اشي تحطوا، بس تعليق. Okay عديت كم وحدة، وعلى فكرة حطوا تعليق، يمكن يكون وجهه حلو، إذا متنا وجهه نحس، إذا ما متنا وجهه بجنن. لا تحطوش ولا اشي، تحضروش الفيديو حتى. لا هو انتم يعني حضرتوا الجزء الاول والثاني، بس قصدي عن هذا يعني. Okay. okay راح اعدي وارجع لكم لانه راح نضلنا 5 ساعات.